مرحبا. يقال إنه في بعد أثيري غير البعد المادي اللي إحنا بنعرفه تقدر تروح عليه عن طريق التدريب. فكرة إنه الناس تقدر تخرج من جسدها الفيزيائي عن طريق إسقاط وعيها على العالم الغير مادي فكرة كتير قديمة. في أكثر من دين وفلسفة بيحكوا عن هذا الموضوع، زي الحركات الروحية للشامانيين. كلمة شامان هي كلمة قديمة طلعت من قبيلة تونغوس في سيبيريا وتعني القائد الروحي. الشامانية بتآمن إنه الإنسان بيقدر يوصل للإدراك والحكمة الكونية عن طريق إسقاط جسده على العالم الغير مادي، أو ما يعرف بكلمة Astral Projection أو الإسقاط النجمي. اللي بيمارسوا الإسقاط النجمي بصروا إنه حقيقي 100% وصار معاهم على أرض الواقع. إحنا كيف رح نبان هذا الموضوع؟ الإسقاط النجمي ممكن يكون كتير مفيد. تخيل عالم بيقدر واحد يسقط حاله نجمياً ويروح عند مفاعل فوكوشيما بعد كارثة 2011 باليابان ويشوف شو المشكلة هناك بدون ما نضطر نعرض حياة حدا للخطر. تخيلوا موضوع الإسقاط النجمي مزبوط، كان نص بنات شعبنا خبيرات فيه، بدون لا تقعد تدوري على فيسبوك ولا شو عمل لايك على انستغرام، تروحي عنده وتشوفوا ايش قاعد بيعمل، قاعد مع اصحابه ولا لا. مشكلتنا هي بالخلط بين العلم والعلم الزائف. مع انه هاي الظواهر يدعي الناس انها تحدث في العالم الميتافيزيقي، بس في عليها دراسات عم بيحاولوا يفسروا كيف بتصير. بعض الناس بيقولوا انهم حسوا بتجربة الخروج من الجسد لما كانوا تحت تأثير حبوب الهلوسة. علماء الأعصاب بربطوا بين الإسقاط النجمي وبين التجارب القريبة من الموت أو near death experiences وبين اللوسيد دريمينج أو الأحلام الواعية. بالحقيقة بالحديث عن التجارب القريبة من الموت أغلبهم صارت معاهم وهم تحت تأثير المخدر أو بعد حوادث كبيرة. عالم الأعصاب كيفن نيلسون من جامعة كنتاكي عمل دراسة على هذا الموضوع واكتشف إنه في علاقة بين هاي الظواهر وبين منطقة بالدماغ اسمها dorsolateral frontal prefrontal region أو مركز التفكير المنطقي. هذا الجزء من الدماغ بطفي بس تنام. اللي لقوه إنه الناس اللي صارت معاهم هاي الظواهر أثناء الدراسة كان عندهم هذا الجزء من الدماغ شغال أثناء مرحلة حركة العين السريعة أو REM sleep، وهي المرحلة اللي بنحلم فيها. يمكن تفعيل هذا الجزء من الدماغ أثناء الأحلام بسمح لك تحصل على أحلام كتير مبينة إنها واقعية ومنطقية وكأنها صايرة معك بالعالم الحقيقي. نيجي لبعض التفسيرات الثانية، واحدة منهم قوة الاقتراح. كيف العلماء قدروا يحاكوا هاي الظاهرة بالمختبر؟ عن طريق إشي اسمه الصور الموجهة أو guided imagery. مش غريب إنه الناس اللي صار معاهم ظاهرة الإسقاط النجمي شهاداتهم تشبه بعض. guided imagery هو لما واحد عنده سلطة زي الدكتور مثلا يحكي لك إيش تتوقع من التجربة، زي مبدأ الجايدد مديتيشن اللي لما تعمل تأمل عن طريق الاستماع لتعليمات من حدا. زي لما مثلا بدك تستقلي بتسمع شريط واحد بيحكي لك You are a strong independent woman، عيدي كلمة I am a strong independent woman 50 مرة وبتحسي حالك already صرتي strong independent woman. قوة الاقتراح والصور الموجهة تعتمد على قدرة العقل إنه يحاكي الأشياء وإنه يغير الكيمياء تبعت الدماغ عشان يسقط رغباته على الواقع ويعيش الحالة المتخيلة. وبيقولوا إنه الجسم بيستجيب للي بتخيله عقلك تماماً زي تأثير بلاسيبو اللي حكيت عنه قبل. مثلاً إذا بتتخيل إنك عم تاكل ليمونة، شو رح يصير؟ رح يحمض تمك وبتحس عن جد طعم الليمونة بتمك. ممكن تكون هاي الظواهر نتيجة إشي اسمه مايكرو سليب، وهي إنك تغفى لثواني وتحلم بدون ما تكون عارف إنه أنت غفيت. والمايكرو سليب بتصير لما الدماغ بخسر صراع بين النوم والصحيان. جسمك بيحكي لك إنه أنا تعبان وبدي أنام وإنت عم بتقاوم النوم. بدراسة لجريدة جورنال نيورو إيمج العلمية جابوا 18 متطوع وخلوهم يضلوا صاحيين أكثر من 22 ساعة، بس يقرب الشخص بده يغفى يحكوا له لا تنام. لقوا إنه الأشخاص اللي غفيوا بعد ما جبروا حالهم إنهم يضلوا صاحيين كان عندهم نشاط أقل بمنطقة بالدماغ اسمها ثالاموس، وهي مسؤولة عن إرسال الإشارات الحسية لأجزاء تانية من الدماغ. يعني بتقدر تعتبره الجزء اللي بنسق بين الدماغ وبحكي له أنا شايف هيك وأنا سامع هيك وفي أشياء هيك عم تصير حوالي. هاي المنطقة كانت بتشتغل بشكل أقل عند الناس اللي غفيوا بعد ما جبروا حالهم إنهم يضلوا صاحيين مقارنة بالناس اللي ناموا نوم طبيعي، وصار عندهم نشاط أكتر بالفص الجداري الأمامي اللي مسؤول عن إنك تعطي اهتمام أو جزء البينج اتنشن، فزاد عندهم البينج اتنشن أو الاهتمام وقل عندهم التنسيق أو إرسال رسائل إنه أنا عم بشوف هيك وعم بسمع هيك. يعني زي كأنك بتحلم بس منطقة الثالاموس ما حكت لدماغك إنه أنت عم تحلم، فأنت فكرت حالك ما عم تحلم. إذا كان في شخص مؤمن بالإسقاط النجمي وصار عنده مايكرو سليب غفي بدون ما ينتبه، ممكن يفكر إنه صار معاه إسقاط نجمي. الأوصاف اللي بيوصفها الناس اللي بتصير معاهم هاي الظواهر بتشبه كتير أوصاف تعاطي الحشيش والLSD والماجيك مشروم. بيقول فرويد إنه الهلوسات هي إسقاط رغبات اللاوعي، واللي بيشوفه المريض بالهلوسة
هو الإشي اللي بيكون بيفكر فيه وراغبه بس ما بيقدر يعبر عنه، فبيطلع بالهلوسات. والبيولوجيكال سايكولوجيست أو علماء النفس البيولوجيين بيقولوا إن الهلوسات هو خلل بكيمياء الدماغ بسبب ضرر معين. واحد من أهم المبادئ العلمية هو أوكامز ريزر. هذا المبدأ بحكي لك إنه بظواهر معينة الجواب الأبسط والأكثر منطقية على الأغلب هو الجواب الصح. بس تسمع صوت حوافر برا فكر بحصان، ما تفكر بطائر مجنح أو يونيكورن. إحنا بنحب السحر وبنفضل الأجوبة السحرية على الأجوبة المنطقية، لأنه بنحب دائما نحس إنه إحنا مميزين. بس رغبتنا بإشي إنه يكون حقيقي ما بيعني أبدا إنه حقيقي، لأنه الحقيقة والعلم ما بيهتم لرغباتنا، وما في دليل علمي على صحة الإسقاط النجمي ووجود الوعي خارج الدماغ. هذا كان كل إشي اليوم، شكرا لكم على المتابعة، سلام.